عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم راني جبت لكم تعمير تاع الغرب. نبداو على بركة الله. كان عندي ثلاثة حبات تاع البيض، وهنايا نص كاس تاع الماء ضفته للبيض وخلطتهم مع بعض، والبصل 3 مغارف تاع سكر ممسوحين مع حبة بصلة مبشورة صغيرة. وهنا كان عندي كاس كبير تاع سميد ماني قليته ما والو. درنا في الخليط تاعنا درنا الكركم، شوية قرفه، شوية حرور والملح، وخلطناهم مع بعض. وبديت نزيد في السميد تدريجيا، وزدت الباكيه تاع خميره الحلويات، الخميره الفورية كامل. وهنا كنت ضفت البصل مع السكر تاعي وبدينا نخلطو. وجبت فانيك الزبيب كنت غاسلته من قبل، وهنا درنا 3 مغارف كبار تاع زيت. انا الخليط تاعي السميد تاعي ما شربش، على هكا زدت له كاس الا ربع تاع سميد، يعني قريب 2 كيسان. وهنا في sachet كان اللي يبغي يدير في les gobelets، انا اصلا نبغي ال sachet تجيني احسن من نديرها بوده، يجي احسن من اللي نقعد ندير في les gobelets ونفور وكاع. هي اللي تبغي دير في ال gobelet دير كما كدرتها في ال sachet وبديت نرولي فيه. وهنا حكمت البوده تاعنا ودرته في الكيكوطه المرقه تاع الرقاق. وهنايا بينا ما كان طيب الرقاق تاعنا والتعمير، رحت درت حبه تاع الرقاق في الطاجين. هذه المرة ما درتهاش على الريشو، هذه المرة درتها على الطاجين بطريقة سهلة، وان شاء الله راح يكون عندنا فيديو اخر كيفاش ديري غير في الطاجين و l'astuce تاعه. هنايا جيت ستفت حبات تاع الرقاق تاعي، شوفوا كيفاش جاو. هذه المرة انا ما حمرتهمش، يعني كل واحد وكيفاش يحبهم، كان اللي يحبهم بيضين كان اللي يحبهم حمرين. هذه المرة ما حمرتهمش بزاف. وهنا بعد ما طاب التعمير تاعنا نفتحوه، شوفوا الله يبارك ما شاء الله كيفاش جا معانا. جا كانت quantité قليله، شوفوا كيفاش تنفخ وكيفاش ولت الحبة ما شاء الله عليها. شوفوا كيفاش جا. عاد هنا كان سخون شوية، هاي قلت حتى خليه يبرد شوية، كان هذا وين خرجته من القدرة. شوفوا كيفاش جا ما شاء الله. وهنا جبت طبسي بديت نقطع الرقاق تاعي، حطيت شوية تاع الخضرة وقطعت التعمير وسقيته بشوية تاع مرقه، وباقي التعمير او قدامكم. ان شاء الله يكون نال اعجابكم ونال الرضا تاعكم. ما تنسوناش باشتراك و like فضلا وليس امرا. سلام.